السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم محمود سيف ورجعت لكم اليوم بفيديو جديد. معانا اليوم يا جماعة الشباب رح نلعب مباراة، لكن المباراة هذه يا اخوان بعد عودة الجو الجميل. اتحاد محمد علي اتحاد. هذا لما تطلع مع الدوافير اقسم بالله عشان درجات. رجع موسم الشتاء يا اخوان، انا برايي صراحة لانه الجو بدا يحلى وبدا يصير في هواء، فاليوم انا متمرن وفوق راح العب مباراة ثانية، هذه ما تصير غير بالشتاء حرفيا. والله الجو جدا منطقي، في هوايات وهيك، فاللعب حيكون ان شاء الله بدون رطوبة. اهم شيء مو كتمه، يعني ما في رطوبة. هوايات؟ نحن هيك بنحكي دخلك بسوريا. سوريا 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 لو سمحت يا جماعة، ما بحشم والله ما حشم. قبل لا نبدا صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وحطوا like واشتركوا في القناة اذا مو مشتركين، وعزيزي وعزيزتي المشاهدة هذا انستغرام يضيفون عليه. يلا رح نلبس المرة نحن كفرات، فخلوكم مع المقطع واستمتعوا. عزيزي وعزيزتي. طيب يا اخوان، نحن لابسين كفرات لونها بنفسجي، واللي ضدنا مو لابسين كفرات عشان لا تلخبطوا. شو عم يضيعوا هذول؟ خلي والله ال finish عندهم صفر والله. والله سووها فيني والله، بغتوني يا جماعة، حارسهم يستهبل والله. okay okay okay. 2 1 2 1. هذا النص حلو. والله ما دخلت. يلا يا شيخ يلا. حمود شوت شوت شوت. ايوه ايوه، اقسم بالله تعبت. الهاج العبوا. رصد رصد معاك اثنين. هاني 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 هاني. كم النتيجة؟ 4-4. 4-4 تعادل. اخوان انا اليوم لاعب تمرين، وبعد التمرين جاي على المباراة direct، وما اكلت، يعني اكلت شوي بس، مريت على كافتيريا حتى الوجبة ما كملتها. كثير كثير تعبان هلا، ما بعرف ليش. ان شاء الله ان شاء الله هلا ارجع ونفوز عليهم ان شاء الله. يا عمي دورت على رقم حلاق. انا ما احلق غير تيب، انا حالق تيب. هو نفس اللي حلقت عنده. يا جماعة انا بقطع من خطورة النص. حماد. صح، هاي صورة المقطع. 5-4. خلي علي خلي علي خلي علي. خلي علي. ارجع ارجع حارس، ارجع ارجع يا ساكت. حلو. راجع راجع ثلاثة. لا خليك واقف في الجول يعني. والله ريح قبل المباراة. فوت على العارضة. بلع. لا تعدي بالدفاع ترى متعادلين والله. انحشرت انا، انحشرت. سموحة من النصر، ها؟ سموحة حشرتك. لا عادي. تعادل. حلوة حلوة يا سلام. شقهم شق. بهاء يا جماعة، بهاء راجع من إصابة، حتى ما رجع يعني، عم يلعب بس هيك وهو مصاب، جايب جولين من ثلاثة. كم صوت؟ يا جماعة اي مباراة نلعبها ضد بشير بيخسر حرفيا، هذه قانون. رجلي شدت اقسم بالله اكثر من مرة بالمباراة، اكثر من 3 مرات، رجلتين مو رجل واحدة. فكان حجز جميل صراحة، صح اني ما اديت فيه كالعادة يعني، او كان ادائي مو كثير قوي، بس ان شاء الله القادم افضل. هلا بداية الشتاء. معذور، لعب مباراة قبلها في النادي وجاي حبيبي. حتى هو والله مصاب وجاب 3 اهداف، والله فنان. بس يا اخوان هذا كان المقطع، صلوا على النبي محمد، السلام عليكم.